السيد ما بما عليه مسكين، حط الفلوس ديالو في البنكه، جا بحال الناس، جاب الفلوس ديالو، دخل البنكه. السلام عليكم. وعليكم السلام، لاحظتك بغيت نحط انا هاد الفلوس، ها شحال؟ 20 مليون. صدق السيد فاش دازت واحد المدة ديال 7 شهور، جا باش يهز الفلوس ديالو باش يشري الدار اللي عاونو مسكين. راه سيد كبير، هانتوما كما كتشوفوا معايا. عطاو له بحرا 200 درهم، قالوا له 200 درهم هي اللي عندك هنا في ال compte. يعني داك السيد اللي versa له، يعني هو فاش دخل البنكه، داك السيد اللي شد منه باش ي verser له في ال compte ديالو، ما دوزلوش دوك الفلوس كاملين، ما دوزلوش 20 مليون. شحال دوزو؟ دوزو 200 درهم. نتمنى هذا الفيديو ديالي، نتمنى والله ما كرهت فارغ الصبر ديالي ان هذا الفيديو وصل لداك الشماته اللي قلبو، داك الشماته اللي ضرب على هذا السيد هذا بحال الاب ديالو. وحق الله ما يطفروا في الحياه، والله ما يطفروا في الحياة ديالو، لا هو لا ولادو. داكشي كاع اللي وكلو راه وكل ولادو غير الحرام، وكل الولاد ديالو غير الحرام. وحق ربي ما يطفروا بالله. انا باش كيطلع لي الدم هو ان شي ناس كتلقاهم يلاه شدوا الدبلوم في هادشي ديال comptabilité finance وهذا، يلا داخله مثلا هي كتستاجي في البنك، كتدخل لعندها كيلقاو شي راجل مسكين ولا مرا كبيرة في l'âge، كتدخل: اه oui monsieur، oui ça va، oui ça va bien et toi؟ Une minute s'il vous plaît monsieur، وكذا. يا بنت القحبه، ريح مع كرك، الله ينعل القحبه دمك، ريح مع كرك. واش السيد مسكين كبير في l'âge، دوي معاه غير بالدارجه. شداك شي français مع كرك، ومازال ال français كتوحلك هنايا. مالك اختي؟ مالك؟ بغيتي نفهم ثاني. شي ناس عايقين بنات القحاب، خصها غير تدخل تبدا عليك بال français، هي بحال تعلم مازال. يا ريت كون كانت غير عندها مع ال français يا صاحبي. شي باش كيطلع لي في كري انا بنادم، وحق الرب. لا اله الا الله.